السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ان شاء الله تكونوا بخير. انا في نعمه والحمد لله، ربي يدومها عليا وعليكم ان شاء الله. ان شاء الله هذه الوصفة تعجبكم. جبت لكم وصفه ال madeleine مع اسرار نجاحه، و même يجي ما يجيش ناشف. كاين madeleine اللي يجي ناشف كي تاكليه، هذا لا، عنده مكون واحد يخليه يجيك طري ويجي بنين بزاف. وعندنا هاد اللي نطيبوا فيهم، راهم ينباعوا في المحلات تاع الحلويات. voilà كاين هادو تاع نديرو للاطفال، هادو يطيبوا فيهم، طيبي فيهم هادو و même يطيبوا فيهم en même temps تاكلي فيهم، ياكلوا فيهم présent même présentable، حاجة شابه. كاين هادو وكاين هادو، انا تانيك شريت هادو وشريت هادو، هادو تاني نفتح لك. voilà هاولا ديري فيهم هادو، هادو même ياكلوا فيهم وطيبي فيهم تانيك. وكاين les caissettes هادوك لي جو تاع كاغط normal تانيك، هادوك طيبي فيهم normal. نبداو على بركة الله. لهاد الوصفة نحتاج كاس سكر، الكاس اللي تبغي تعبري به عبري به، كاس سكر، كاس زيت، كاس تاع حليب، زوج حبات بيض، زوج خميره. عندك هنايا le zeste de citron، قشور الليمون، ملعقة صغيرة خميره، ملعقة صغيرة عطر الفانيلا، وملعقه كبيرة معجون مشمش. هذا المعجون تاع المشمش هو اللي يخلي ال madeleine تاعك من داخل ما يجيش كي تاكليه ما يجيكش ناشف، يجي طري، يجي شباب. وقرصه تاع الملح. وهنا فرينه درت على حوالي زوج كيسان، يعني 3 كيسان قل من زوج صباع، مش 3 كيسان ماشي كاملين، هكا باش تعرفي شحال يرفد لك من الفرينة. نبداو على بركة الله، بسم الله. اولا نديرو زوج حبات البيض تاعنا، نضربوهم مع كاس تاع السكر فقط، حتى كي نشوفو طلع مليح ولا الخليط تاعنا اللون تاعها ابيض، عادك نضيفو الزيت تدريجيا ماشي دروك. نخلطو بال batteur. دروك الخليط تاعنا شوفي كي ولا اللون تاعها ابيض، نضيفو الزيت تدريجيا غير بشوية ونخلطوه. دروك نديرو الحليب تاعنا تاني كنضيفوه تدريجيا. دروك نضيف عطر الفانيلا تاعي، سمحوا لي هذا ولدي هو راه معايا تاني كيقول في les ingrédients معايا. ضفت تانيك رشه تاع الملح، كاسه تاع الملح، دروك نضيف قشور الليمون، والملعقه تاع المعجون، تاع معجون المشمش. ونضيف الفرينة شوية، ندير شوية فرينه، ندير les paquets تاوعي زوج تاع الخميره. ونخلط. دائما هاد ال تكوني في الحاشية دائما تهوديهم، تعاودي تخلطيهم باش يجي كلشي مع بعض كيف كيف. دروك خلاص هذا هو القوام تاع العجين تاعنا تاع الخليط، هذا هو القوام تاعه. شوفي يجي شوية ثقيل، شوفي اللون تاعها تانيك شباب. هذوك القشور الليمون نديرهم دروك في les moules تاعنا. نجيبو les moules تاعنا دروك، نعمرو les moules تاعنا. نديرو حوالي 2.5 مغارف تاع خليط في ال moule. يعني نص الطول تاع ال moule تاعنا، ما نعمروش. نديرو 2 مغارف كيما هادو هنا شوية صغار، طاحت لي واحد المغرف ونص، مغرف ونص صافي. بصح كيما هادو هكا طوال تكون سيي، ديرو 2 مغارف. تكوني déjà درتي الفرن تاعك يسخن، هو صاري لك كيما البسكويت، تبغي تكوني ت préparer فيها ديري الفرن تاعك يسخن. Voilà كملنا الخليط تاعنا. نحاول نمسح اي حاجة تاع parce que من بعد تشيط لي في الكوشة. نمسح le plat تاعي. كاين اللي عندها les pépites chocolat تقدر ديرهم من الفوق ولا وتخليهم هكا، من بعد ديرهم التزيين. دوك من بعد نشوفوا التزيين تاعهم كيفاش راح يكون. ندخلهم في الفرن، نشعلهم من تحت، كي نشوفهم شوية حماروا من الفوق كيما البسكوي كيما المسكوتشو، نشعلهم من الفوق زعما غير باش يديروا هذيك la couleur dorée. دروك غادي ندير la crème اللي غادي نديرها من الفوق، نزين بها les madeleines تاعي. تقدري ديري كاس ونص غبرة شونتي مع كاس حليب بارد او كاس ماء بارد، يعني فيه glaçons شوية glacé. Ou bien انا دروك درت كاس crème fraîche، crème fraîche درتها تكون باردة مع كاس غبرة شونتي. غادي نديرها la crème دروك. هذا هو القوام تاع la crème تاعنا. Voilà ما طيحش كيما ديري لها ما طيحش. انا زدت على الكاس تاع الشونتي، على غبرة شونتي زدت كاس وقريب ونص باش تقالت لي شوية، زعما تقالت لي كيما هاك. تقدري انتي تحكمي في la crème تاعك، تجي بنينه بزاف. نعاود نقول لك هاد la crème درت كاس غبرة شونتي، كاس ونص مثال، وكاس crème fraîche كريمة طازجه. هما les madeleines تاعي خرجوا شابين بزاف، même في العلو تاعهم bien. Voilà من تحت طيبو normal، ما ينحرقوا ما والو. دروك ندير لهم la crème تاعهم، دروك نزينوها ب la crème. هادو تاني كندير لهم la crème. قولي سكتوا. درك ندير لهم التزيين. كاين هذا النوع ندير له كاكاو نرش عليه من الفوق. نزيدها شوية كاوكاو. Les fruits secs ثاني كي نديرو لها للتزيين نزينوها بهم. عندي هنا عندي كركاع محمص ومرحي زينة تانيك، ولا لوز ولا اللي عندك. Voilà هذا النوع الاول. نشوفوا نوع اخر، c'est la même chose. ندير عليه شوية كاكاو، نديرو عليه مغرف تاع نوتيلا ولا ماكسون. نعرفوا الاطفال يحبوا الشوكولا، même حنا الكبار نحبوها. Voilà ديري هكا شوية، معليش تسيل. نديرو فوقها شوية concassé. Voilà هذا النوع الثاني درت له نوتيلا. وهاد الانواع ثاني دوك ندير لها التزيين، كل واحد وكيفاش نزينوه. عندي هنا بسكوي مطحون، بيمو مطحون، نزين به les madeleines تاوعي. غادي ندير لها كاكاو. تقدري تغيري في الذوق، تقدري تغيري في الشكل، في كل حاجة. نديرو شوية كاوكاو. ولا هذا كركاع الجوز يكون مطحون. تقدري تحطيهم لولادك، تحطيهم لضيافك، تعرفي بلي ضياف راهم جايينك. عندي courgette caramel ou bien super crème caramel. Voilà هاد la super crème نديرو شوية برك فوق les madeleines تاعي، خليها تسيل معليش. كيما هاد les madeleines كاين اللي يثقبهم في الوسط، يدير لهم ثقبه ويعمرهم بالشوكولا ويزيد بهاد la crème. كاين اللي يسقيهم كيما تحبي، زعما عندك le choix. هنا عندي super crème fraise تانيك تقدري تزيني بها، surtout الاطفال يحبوا fraise. هاي la super crème. كاين هذا des courgettes caramel. Voilà مبقاناش بزاف كملوا. تزيين اختياري، ما عندكش كامل هادو الصوالح ديريهم عادي simple. تسقيهم من الفوق، ديرلهم confiture abricot. كي نقولوا حنا الحبة تاعك كيما هادي هكا، كيما هادي هكا، ديري لها ثقب في الوسط، بها في الوسط. Voilà تقلعي لها هذاك الخط تاعها. تقبيها كي من هكذا في الوسط، ديري نوتيلا تاعك. Voilà، ديري لها نوتيلا تاعك داخل، وديري لها la crème من الفوق، ولا تنجمي تانيك كيما هذا super crème، هذا يجي شباب تانيك من الفوق، يقعد ينشف من بعد يعطي لون même بنين بزاف، يندار فوق les tartes، يندار في المرطبات. Voilà كيما هذا وتزينيه. يعني التزيين اختياري، اي شكل ديريه راح يجي شباب. Voilà شوفي كي جات شابه. كيما هاد les madeleines ملاح للدراري دروك ان شاء الله كي يبداو يقروا، تنجمي ديريها لهم صابره، ديريها لولدك ولا لبنتك، ديريها لهم صابره، كل يوم يدي وحده ولا زوج معاه. ملاح هاد les madeleines. كاين بعض اللمسة باغي نديرها، عندي هاد la feuille d'or، تقدري تزوقي بها، تعطي un décor شباب. Voilà هايلة، كي تحطيهم يجو présentables. ها هو les madeleines تاعنا، هذا هو الشكل تاعهم النهائي والديكور تاعهم. Voilà يجو شابين، يجو présentables. Voilà هادو درتهم simples على جال الاطفال، قلت لك دير لهم ديكور جال كراميل مع شوية لوز ولا كاوكاو ولا les concassés ملاح ليهم. هذا هنا تاني درته بالنوتيلا ماكسون، درت بماكسون، ما عنديش نوتيلا درت ماكسون. وهنا ديكور جال تاني super crème fraise. Voilà تزوقي لهم هاد الاطفال، قلت لك تنجمي دروك موسم الدراسي راه قريب ان شاء الله، نجمي ديري لهم صابره، تعطيه كل يوم واحدة هكذا ياكلها مليحة. قلت لك تقدري تانيك تقبيها في الوسط، ديري لها شوكولا. وهنا تانيك تحطيها présentable قدام الضياف. Voilà قدام ضيافك تانيك حاجة présentable تاكليها في دارك مع وليداتك، حاجة شابه. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم، ولا عجبكم ديروا لي like و abonnez la page تاعي، نتمنى تدعموني، انا جديدة، حليت جديدة قناة تاعي، محتاجه دعمكم. ان شاء الله الى فيديو اخر ان شاء الله، دمتم في رعاية الله وحفظه.